طمأن الدولي المغربي أمين حارث لاعب أولمبيك مارسيليا الفرنسي الجماهير حول حالته الصحية بعد ظهوره يركض في ملعب تدريب الفريق. ونشر حارث فيديو له عبر صفحته الشخصية بإنستغرام يظهر فيه يركض أمام أحد أفراد الطاقم التقني للفريق، حيث رفع من وتيرة استعداداته للعودة للميادين بعد أشهر طويلة من الغياب تسببت فيها الإصابة التي تعرض لها سابقا. وحسب آخر الأصدار القادمة من فرنسا فإن الطاقم الطبي معجب بالتفاعل السريع للاعب المغربي مع بروتوكول العلاج، ويتوقع أن تكون عودته أسرع من الفترة المحددة له في وقت سابق. ويعمل الطاقم الطبي لمارسيليا جاهدا على استعادة خدمات متوسط ميدان الأسود بعدما تعرض لالتواء في الرباط الصليبي لركبته اليسرى استوجب الالتزام ببروتوكول علاجي صارم بعد خضوعه للتدخل الجراحي شهر نوفمبر من السنة الماضية. وحرم حارث من المشاركة في المونديال قطر 2022 قبل أيام من انطلاقه ليعوض بأنس الزروري لاعب بيرنلي الإنجليزي في اللائحة النهائية للمنتخب المغربي.